هنعمل النهارده بقى ايه؟ تبوله. جه في بالي اعمل تبوله النهارده. خلاص، اول حاجه غسلنا البقدونس. تتعمل ببقدونس، اساسها البقدونس، والبقدونس يكون كتير. العنق دي طبعا مش هتترمى، ماشي، ممكن تتقصقص وتتحط في الفريزر للمحشي. خلاص، هنجيب بقى ايه البقدونس بتاعنا اهو. هنخرطه بقى ايه؟ خرط صغنونه خالص اهي. هنحاول نسويه كده اهو. عايزه تعملي بالمقص اعملي، عايزه تعملي بالسكينه اعملي، يعني احنا ممكن نعمل كده اهو، كده كده. مش عايزه بالمقص، السكينه كده اهو. شوف كده. هنخلص بقى كله كده. خلصنا يا حموزه اللزوز البقدونس. هنجيب بقى البوله بتاعتنا كده وهنحط كل البقدونس ده اهو. خلاص، احنا قلنا الاساس بتاعها البقدونس. بعد كده هنعمل ايه بقى؟ بعد كده هنجيب معلقه برغل ناعم اهي، يعني نحاول ما نكترش اهو. برغل ناعم اهو، نحط عليه شويه ميه وهنسيبه بقى ايه على جنب كده. خلاص، هنجيب بقى ايه تاني؟ هنجيب طماطميه صغيره هنقطعها. جبنا الطماطميه هنحطها كده، ماشي. هنجيب كمان خياره كده هنقشرها. نحاول بقى ايه ننعم كده ايه الخيارايه كده. هنجيب بقى ايه، نحاول نجيب خس، اي حاجه، خس عندك، كابوتشا، اي حاجه برضه. هو اهم حاجه البقدونس. خلاص، البتاع ده بقى هنجيب مصفى. هنجيب مصفى كده، نجيب مصفى ونصفيها. هنحط بقى ايه هنا. نجيب ليمون، نجيب ليمون كده اهو. نجيب العصاره بتاعتنا دي حمزه كده معاكم، ونحاول نقاول بقى كل ده يا حموس. عالي. تاني مرة حلو. وانا بقى تاني مرة اهو. نجيب رشه ملح. سمعني يا شباب؟ ايه رايكم بقى؟ تحفة. ايه رايك يا حمزه؟ ماما هي ايه دي؟ ده ايه دي؟ دي تبوله. ايه التبولة دي؟ التبوله. ايه رايك في التبوله؟ فرحان. بامانه. بص بقى يا حمزه، انا فرحانة الاتنين. انا فرحانة على التعليم وفرحانة على البلاي ستيشن. بص بقى الجمال. تبوله اهي. تبولة حلوه يا حمزه؟ حلو. تفحه صح؟ حلو. ندوق بقى، ندوقها. هنقضيها كده. ايه تعمل ايه؟ اسم بتاع اللايف. ماشي. عاملة بس ايه رايك بقى؟ تفحة. ايوه، هي دي التبوله. حلوه صح؟ معانا اللعبة. لا يا حمزه.